السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أحيانا نلاحظ أن من المسلمين من يجبر على طاعة ربه من قبل الأفراد الآخرين، حيث يتم إجباره على فعل ما أمر الله به أو ترك ما نهى عنه، ولو كان ذلك يمارس في حق الصغير الذي لم يبلغ بعد سن الرشد، لأمكن أن يكون وسيلة من وسائل التربية على التعاليم الدينية، لكن والحال أنه يمارس في حق المسلم البالغ المستوفي لجميع شروط التكليف، أي المسؤولية الشرعية، فلا أظن أنه مقبول دينيا. قال سبحانه: ادع إلى سبيل ربك بالحكمة والموعظة الحسنة. سورة النحل الآية 125. فتجد مثلا من يجبر ابنه العشريني العاقل على تأدية فريضة الصلاة، بل وقد تجد المجتمع بكامله يمارس إجبارا غير مباشر، حينما تكون نظرته للعصاة من المسلمين بشتى أنواعهم وأشكالهم نظرة تنقيص وازدراء، بدل أن تكون نظرة عطف وإشفاق، ولعله بذلك لا يعطي أي تفسير لسلوكاتهم المنحرفة، عدا إعراضهم عن التعاليم الدينية، ولا يبالي أبدا بباقي العوامل الممكنة الأخرى التي قد يكون لها دور كبير في تلك الانحرافات السلوكية والأخلاقية. وحتى من كان معرضا عن تعاليم الدين قد يصبح صالحا في المستقبل، كما حدث مع عمر بن الخطاب رضي الله عنه، إذ كان في بداياته يريد قتل النبي صلى الله عليه وسلم، ثم أصبح فيما بعد من كبار الصحابة ومن أعظمهم شأنا. قال الله جل وعلا: يا أيها الذين آمنوا لا يسخر قوم من قوم عسى أن يكونوا خيرا منهم، ولا نساء من نساء عسى أن يكن خيرا منهن. سورة الحجرات الآية 11. فهذا الإجبار مما يجعل الكثير من المنتثلين للتعاليم الدينية لا يمارسونها عن حب وصدق واقتناع، قياما بحق العبودية لله وتحقيقا لمقتضياتها السامية لأجل نيل رضاه وتجنب سخطه، وإنما يمارسونها فقط خوفا من هذا الإجبار البشري، ومن ثم لا يكون الفعل والترك لله وحده، وقد ينشأ عنه نوع من الشرك والنفاق الاجتماعي قد يغطي الصورة الحقيقية للإسلام وما يجب أن يكون عليه المسلمون حقا. كما أنه من جهة ثانية قد يدفع ببعض المسلمين الآخرين إلى التمرد على تعاليم الله وأحكامه جملة وتفصيلا، خصوصا من يغلب على شخصيتهم صفة العناد وحدة الطبع، فتجد أحدهم ربما لم يمتنع عن طاعة ربه إلا بسبب أنه أجبر عليها، ورغبة في انتصاره على الذي أجبره، فردا كان أو مجتمعا، ومن ثم فربما يعتبر امتثاله لطاعة الله في خضم هذا الصراع انهزامية منه وضعفا واستسلاما لقلة بصيرته وإدراكه للدين. إن الإسلام يرفض الإكراه في الدين، سواء في الدخول إليه أو في الالتزام بتعاليمه، ويؤكد على حرية الناس في الاعتقاد والعبادة. إليكم أدلة من القرآن الكريم. قال سبحانه: لا إكراه في الدين. سورة البقرة الآية 256. هذه الآية تقرر مبدأ عاما في الإسلام، وهو أنه لا يجوز إكراه أحد على اعتناق الإسلام، وقد تؤكد أيضا أن الإسلام ليس دين إكراه، بل هو دين هداية وتوجيه. وقال سبحانه في سورة يونس الآية 99: أفأنت تكره الناس حتى يكونوا مؤمنين. تخاطب هذه الآية النبي محمد صلى الله عليه وسلم، مؤكدة أنه لا يمكن إجبار الناس على الإيمان، فالهداية بيد الله. وجاء في سورة الكهف الآية 29: وقل الحق من ربكم فمن شاء فليؤمن ومن شاء فليكفر. تبرز هذه الآية حرية الإنسان في اختيار الإيمان أو الكفر مع تحمل نتائج اختياره. إليكم أيضا دليلا من السنة النبوية. جاء في سيرة النبي صلى الله عليه وسلم عندما دخل مكة فاتحا أنه لم يكره أهلها على الإسلام، بل قال: اذهبوا فأنتم الطلقاء، مما يدل على احترامه لحرية الاعتقاد. وأضيف إليكم بعض الحجج العقلية والاجتماعية. أولا، الإيمان القلبي لا يفرض، فالإيمان الحقيقي ينبع من اقتناع داخلي
ولا يمكن أن يفرض بالإكراه. ثانياً، الإكراه يؤدي إلى النفاق، فإجبار الناس على الالتزام الديني قد يؤدي إلى نفاق اجتماعي. ثالثاً، الحرية الدينية تعزز التعايش، إذ أن احترام حرية الاعتقاد يسهم في بناء مجتمع متماسك ومتسامح. وعموماً، فإن من أكبر العوامل التي تجعل الإنسان يمارس الإجبار على الآخر في الأمور الدينية جهلنا بالدين، فليس دائما ما يتعاطى الفرد المعصية حبا فيها وكرها للطاعة الربانية، وإنما قد يرجع ذلك لسوء فهمه للدين، الذي ربما يكسبه نفورا بليغا من تعليمه الدينية إن لقن له بطريقة خاطئة. ولا شك أن أساليب الدعوة والتبليغ لها جانب من المسؤولية في هذا الأمر، وقد يكون ذلك ناتجا عن عوامل اجتماعية كسوء التربية الدينية وسوء التنشئة الاجتماعية التي ينشأ في ظلها الفرد، أو عوامل ثقافية كالتطبيع الثقافي مع المعاصي الذي مارسته العولمة سلفا، حيث تلغي من ذهن الفرد استشعاره بالذنب أصلا أثناء ممارسته لبعض المخالفات الشرعية. والخلاصة التي أود أن أصل إليها باختصار: الإسلام يؤكد على حرية الإنسان في الاعتقاد والعبادة، ويرفض الإكراه في الدين. يجب أن يكون الإيمان والالتزام الديني نابعا عن قناعة داخلية، وليس نتيجة لضغط أو إجبار. ولكم في عهد الصادقين بإذن الله مثلا حسنا. للمزيد اشترك في القناة وشارك الفيديو لتعم الفائدة، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.